السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا والله وسهلا. اليوم ضيفنا الشيخ عبدالله. الله يسعدك. يا مرحبا. نورت الطايف يا شيخنا. هذه مايلة هنا. نعم رايح عندك. شيخ عبدالله فوائد بصوتك الجميل. يا نفس كفي عن معاصيك التي سلام كادت تميت الحس في وجداني. الله أكبر. ندم وحزن هز كل كياني، فانساب دمعي واستكان لساني. سلام شيخنا. النفس حيراء والذنوب كثيرة، والعمر يمضي والحياة ثواني. الله. والأعظم منها قول الله: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. حبايبنا الشيخ عبدالله الغامدي غير سنابها الأول، بحط لكم سنابه تكفون الجميع يا اخوان. والله اني انا متابعين واستفيد منها. الجميع عنده.